عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 641 ونتابع فيها ما يعني حدث البخاري في جمع الصلاة، والبخاري تابع مالكا في الموطأ في هذا الحدث في جمع الصلاة، إلا أن البخاري قسم الموضوع إلى أبواب. فمثلا باب يصلي المغرب 3 في السفر، وروى حديث أو جاء الحديث بقى لعبد الله بن عمر يقول: رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم إذا عجله السير في السفر يؤخر المغرب حتى يجمع بينها وبين العشاء. وسالم قال لك: كان عبد الله بن عمر يفعل ذلك إذا عجله السير. وبعدين نفس الحدث اللي كان موجود في مالك في الموطأ. يعني ثم قال: هكذا رأيت النبي يصلي إذا عجله السير. وقال عبد الله إنه ابن عمر: رأيت النبي إذا عجله السير وأخر المغرب فيصليها 3 ثم يسلم، ثم قلما يلبث حتى يقوم العشاء فيصليها 2 ثم يسلم، ولا يسبح بعد العشاء حتى يقوم من جوف الليل. يقول لك لا يسبح بعد العشاء، مع أن الله سبحانه وتعالى ذكر أن النبي كان يقيم الليل ومعه طائفة من أصحابه يقرؤون القرآن ويصلون ويدعون الله جل وعلا. باب الإفاضة من عرفات إلى المزدلفة، أنه سمع ابن عمر يقول: صاحبت الرسول صلى الله عليه وسلم فكان لا يزيد في السفر على 2، وأبا بكر وعمر وعثمان كذلك رضي الله عنه. ده الكلام بتاعه. باب الجمع في السفر بين المغرب والعشاء، عبد الله بن علي قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين المغرب والعشاء إذا جد به السير. يعني هو كليته يحاول أن يكرر في الموضوع ليؤكد هذه الأكاذيب. ابن عباس كان الرسول صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة الظهر والعصر إذا كان على ظاهر السير، ويجمع بين المغرب والعشاء، يعني بين المغرب والعشاء يعني في أي وقت. وأنس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاة المغرب والعشاء في السفر. وأنس كان يجمع بين هاتين الصلاتين في السفر، المغرب والعشاء. يعني تكرار نفس الكلام ده عن طريق روايات مختلفة وعن طريق أشخاص مختلفين، هم الذين يخترعون هذه الروايات، هم الذين يعني يخترعون هذا الإسناد، كل عشان خاطر التأكيد إن كان في جمع بين المغرب والعشاء وبين الظهر والعصر إلى آخره. باب هل يؤذن أو يقيم، برضو نفس الكلام اللي كان قاله قبل كده مالك في الموطأ. كان النبي إذا عجله السير في السفر يؤخر صلاة المغرب حتى يجمع بين العشاء، نفس الكلام اللي فات. وبعدين يعني هو نفس الحديث جه كرره تحت عنوان آخر: باب هل يؤذن أو يقيم إذا جمع بين المغرب والعشاء. وباب تاني: يؤخر الظهر إلى العصر إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس. وقال بقى إن أنس بن مالك كان النبي إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر. إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس، يعني لما يجي وقت العصر مثلا يؤخر الظهر لغاية العصر، وبعدين يجي يصلي الظهر والعصر مع بعض. وإذا زاغت صلى الظهر ثم ركب. طب إزاي؟ باب إذا ارتحل بعد ما زاغت الشمس صلى الظهر ثم ركب. قال أنس إلى آخره: كان الرسول صلى الله عليه وسلم إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر ثم نزل فجمع بينهما. فنفس الحديث اللي فات. باب من لم يتطوع بعد المكتوبة، ابن عباس: صلاة مع الرسول صلى الله عليه وسلم 8 جميعا و7 جميعا. قلت يا أبا الشعثاء: أظن أخر الظهر وعجل العصر وعجل العشاء وأخر المغرب. قال: وأنا أظن، يعني it seems like that، يعني يبدو كده، أظن. باب الجمع بين الصلاتين بعرفة، كان ابن عمر إذا فاتته الصلاة مع الإمام جمع بينهما مع الإمام، يعني كان بيصلي خلف الإمام وإذا فاتته الصلاة يوم يجمع بينهم. طبعا هو قاعد في بيته لأنه في مع الإمام، يعني معنى كده أنه هو ممكن يجمع هو في بلده وبيصلي مع الإمام اللي في المسجد، بس إذا تأخر يوم يجمع بين الصلوات. المهم باب الجمع بين الصلاتين بالمزدلفة. دفع الرسول صلى الله عليه وسلم من عرفة فنزل بالشام فبال، يعني تبول، ثم توضأ ولم يسبغ الوضوء، يعني توضأ أي كلام. ده الكلام اللي بيقوله البخاري. فقلت له، ده الراجل اللي هو بيقول للنبي، يعني اللي هو أسامة بن زيد اللي هو بيحكي، يعني ده على كلام الحديث بتاع البخاري. فقلت له يعني أسامة بن زيد قال للنبي: الصلاة. فقال: الصلاة أمامك. فجاء المزدلفة فتوضأ فأسبغ الوضوء،
يعني بعد كده كان لم يسبغ، هنا بقى اسبغ. ثم اقيمت الصلاه فصلى المغرب ثم اناخ كل سنه مش عارف ايه، ثم اقيمت الصلاه فصلى ولم يصلي بينهما. وابن عمر جمع النبي بين المغرب والعشاء بجمع كل واحد منها بإقامة ولم يسبح بينهما. وأبو أيوب صلى الله عليه وسلم جمع في حجة الوداع المغرب والعشاء بالمزدلفة. باب متى يصلي الفجر بجمع، يعني صلاة الفجر بالمزدلفة. عبد الله بن عمر بيقول لك مرات النبي صلى صلاة بغير ميقاتها إلا صلاتين، جمع المغرب والعشاء وصلى الفجر قبل ميقاتها. وبعدين حديث طويل مقرف قوي عن ان النبي صلى صلاتين، جمع بين الصلاتين كل صلاه وحدها باذان وقامه والعشاء بينهما ثم طلع الفجر حين طلع الفجر الى اخر الكلام ده. وبعدين حديث انس، كان انس رضي الله عنه في قصره احيانا يجمع واحيانا لا يجمع، وهو بالزاويه على فرسخين. ده الكلام ده جميل جدا. أنس بن مالك عاش بقى، يعني كان خادم للنبي وعاش بعدها وطال به العمر لغاية لما بلغ حدود 100 سنة، وعاش في كنف الحجاج وبقى له قصر وله ضياع إلى آخره. وكان بقى هو قاعد في قصره كده يجمع بين الصلوات، زي الكلام اللي بيقولوا عليه يعني. مع ان بقول لك الزاوية جنبه قريب منه على فرسخين، لكن ما كانش، كان بيصلي في القصر بتاعه ويجمع بين الصلاتين واحيانا لا يجمع. ده الكلام اللي بيقولوه عن انس بن مالك. طبعا كل هذا هجس، لا وجود للجمع بين الصلوات في الاسلام. اهلا وسهلا بكم محمد في برنامجكم العصر القرآنية وفي قناتي عن القرآن وفي موقع اهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.